Alhamdulillah, bismillah, taf jadid مع dialectuto.com. بالنسبة للدرس غادي نشوفوا le principe des liens relatifs et liens absolus. فهنا عندي le dossier lien relatif et absolu. نطلب منكم فقط télécharger من السيت dialectuto.com باش يمكن نديرو في وسط منو les étapes ديال هاد la vidéo. فعندي 3 sous-dossiers, dossier 1, dossier 2, dossier 3 ou une page de nom index.html. بالنسبة للdossier 1 في une page HTML, page 1 HTML, on فقط ouvrir في هذا المكان. وكذلك عندي bouton droit edit with notepad++. بالنسبة للباج اللي حليناها حاليا مكتوب فيها هنا كتيتر باج 1 دي دوسي 1 بما حنايا في وسط لاباج 1 اللي كاينه في وسط هاد الدوسي 1 ولكن فين بغينا نمشيو aller à la page 2 qui se trouve فين dans le dossier 2. عندنا dossier 2 بغينا نمشيو هاد لاباج اللي عندنا هنايا. بالنسبة لو كود يعني تنقصد لو كود ديال هاد لاباج هو هذا اللي عندي هنايا في لا لين 8 كاين h2 href نفس لا فراز اللي عندنا هنايا ولكن ما فيهاش لادريس دو لين. بالنسبه لادريس دو لين بغينا نمشيو كما مكتوب هنايا لا باج 2 اللي كاينه في وسط دوسي 2. غادي نخدم اول شيء بشكل خاطئ غير باش نفهموا لو برينسيپ ديال لي لين في وسط هاد لا فيديو. فلاحظوا غادي ندير دوسي 2 لو نون ديال لو دوسي اون بار اوبليك هادي سابيل اون بار اوبليك ونجي لهنايا وغادي ناخذ لو نون ديال لو فيشي اللي بغينا نمشيو ليه. enregistrer ولاحظوا actualiser وهنا غادي يعطيني اون ايرور مي غادي ندير كليك شنو تيكتب لي fichier introuvable. علاش كتب fichier introuvable؟ هنايا في وسط هاد الدوسي 1 يعني لاباج هاد لاباج اللي كاينه هنايا كاينه في وسط لو دوسي 1 وشنو قلنا ليه دوسي 2 هاد ليكريتور بمعنى انه تيقلب في وسط هاد الدوسي 1 على واحد الدوسي سميتو دوسي 2 اللي في وسط منه اون باج بالاسم ديالاش باج 2.html. بطبيعة الحال ما تيلقاش الدوسي شنو تيكتب لنا فيشي انتروفابل. فالا بغيت نخدم بشكل صحيح ما نخدمش بحال هكا غادي نافاسي هاد ليكريتور. فغادي نرجع لهنايا حنا الدوسي 1 ندوب كليك حنا في وسط الدوسي 1 وعندنا باج 1.html. حنا فقط يعني بشكل عادي الا بغيت نخرج من وسط الدوسي 1 شنو تندير تنكليكيو على البوطون اللي عندنا هنا. فهاد لو كليك بالنسبه للسيستم ولكن بالنسبه ل HTML باش نقولوا النافيغاتور او انه يخرج من هاد الدوسي ففقط شنو تنديروا 2 بوين بار اوبليك. هاد ليكريتور ديال 2 بوين بار اوبليك ايت ايغال هاد لو كليك اللي عندنا هنايا. فلاحظوا ملي تندير كليك تنخرج من الدوسي تنجي في هاد المكان نفس المثال ملي تندير 2 بوين بار اوبليك تيخرج من وسط الدوسي 1 وتيجي في هاد المكان. اون فوا درت 2 بوين بار اوبليك شنو تيبقى نكتب السمي ديال الدوسي دوسي 2 لو نون ديال لا باج اللي بغينا نمشيو ليها باج 2.html كوبي كولي enregistrer actualiser وندير لو تيست غادي نكليكي على هاد الجمله وفين تنمشيو باج 2 دو دوسي 2. فهنا شكل صحيح. هاد ليكريتور يعني تنقص ليكريتور دو لين بهاد الشكل اللي عندنا هنا سابيل ان لين ريلاتيف. غادي نعطي ان اوتر اكزومبل بعد غادي نشرح شنو هو البوان فور ديال ليكريتور دي لين ولكن دو فاسون ريلاتيف. عندي دوسي 3 غادي نفيرمي هادي نسالو لوغو ديالها دوسي 3. هاد دوسي 3 شنو فوس منه ان سو دوسي اللي هو الاسم ديالو دوسي 4 وهاد دوسي 4 فوس منه باج 4.html. دوب كليك باش نحلها هنايا. بالنسبه لباج 4 شنو مطلوب منا aller à la page 1 qui se trouve فين dans le dossier 1 بمعنى خاصنا نخرجوا من الدوسي 4 وكذلك نخرجوا من الدوسي 3 ومن بعد ندخلوا للدوسي 1 ومن بعد نوصلوا لهاد الباج 1.html. باش نديروا هاد لي سيتاب غادي نشوفوهم ايتاب باي ايتاب. اول شيء غادي ندخل لاباج 4 ونجيبها لهنا في وسط نوتباد بلس بلس. عندنا هنايا لا لين 9 aller à la page 1 qui se trouve فين dans le dossier 1 وعندي href هنا فين خاصني نكتب لومبلاسمون ديال المكان اللي بغينا نمشيو ليه. اول شيء حنا في وسط الدوسي 4 لا بغينا نخرجوا من وسط الدوسي 4 شنو غادي ندير كليك فقط في هذا لو بوطون روتور كما كاتبين تما في لانفو بو. ان كليك ايت ايغال شنو ايت ايغال 2 بوين بار اوبليك بالنسبه ل HTML. حنا مازال في وسط لو دوسي 3 خاصنا نعاودو نكليكيو على هاد البوطون باش نخرجوا من وسط الدوسي 3 كليك بحال هكا نفس البرانسيپ غندير 2 بوين بار اوبليك. شنو باقي لي
بغينا نمشيو لاباج 1 اللي كاينه فين في الدوسي 1 ديريكتومون نكتب دوسي 1 باغ اوبليك ونجي لهنايا لو نون ديال لاباج اللي بغينا نمشيو ليها كونترول سي كونترول في enregistrer actualiser ونجي نكليكي هنا فين تمشي باج 1 دو دوسي 1 يعني مشيت للمكان اللي بغيت. فهنا السؤال علاش نخدموا بلي شومان ريلاتيف تنخدموا بحال هكا. لافونتاج نخدموا بالشومان ريلاتيف غادي نفيرمي غير هذا الشيء غادي نفيرمي هذا كذلك. لاحظوا مثلا لسبب من الاسباب هاد دوسي 4 ما بغيتش نسميه دوسي 4 بغيت نعطيه سميه واحد اخر دوسي مثلا ا بحال هكا ماجيسكول بهذا الشكل. فهنا الا بدلت الاسم ديال لو دوسي وجيت لاباج 4.html لاحظوا واخا غادي نكليكي على لو لين ما يعني تيبقى ديما لو لين تيبقى ديما خدام بشكل ايجابي يعني ما تتكونش اون ايرور. هذا هو البوان فور ديال انا نخدموا بان شومان ريلاتيف. يمكن لي نبدل حتى لو نون ديال دوسي 3 ندير F2 وغادي نسميه مثلا دوسي 33 هنايا سمحوا لي انولير خاصني نفيرمي هاد نغونومي دوسي 33 غادي نعاود ندخل لاباج هادي 4.html ندير ان كليك هنايا وهنا بشكل عادي تيخدم لو لين بشكل صحيح. علاش خدم لو لين بشكل صحيح غادي نرجع هنا باج 4.html edit with notepad++. فلاحظوا هنايا فالدوسي حنا فين بغينا نمشيو هنا الي على باج 2 او سمحوا لي الي على باج 2 كي سو تروف لا خاصنا نرجع هنا في باج 4 هي هذه الي على باج 1 qui se trouve dans le dossier 1. بغينا نمشيو هنايا aller à la page 1 qui se trouve dans le dossier 1. فهاد لو دوسي A هو هاد جوج نقاط اللي عندي هنايا بحال هكا وهاد لو دوسي 33 هما هاد جوج نقاط اللي عندي هنايا. فلا ديتو البال بمعنى هنا واخا نبدل الاسم ديال لو دوسي نعطيه اي اسم بغيت ماشي مشكل حقاش انا ديما تنخدم بان شومان ريلاتيف بمعنى تنخدم بهاد لي دو بوين باغ اوبليك. فقط الخطا اللي ما نديرش هو ما نبدلش السميه ديال هاد الدوسي ان اللي كاين هنا. لا بدلت السميه ديال الدوسي فمي غادي يبغي يقلب عليه ما غاديش يلقاه. فهذا هو البوان فور ديال لو شومان ريلاتيف بمعنى واخا نبدل الاسم ديال لي دوسي فما تيوقعش مشكل ولكن ما نبدلش مثلا بحال هذا الاسم ديال هذا الدوسي اللي هنا دوسي 1 علاش في هذه الحاله غادي يوقع لي اون ايرور. فانا البال بالنسبه لي دوسي نبدل الاسم ديالو. هنا شومان ريلاتيف غندوزو شومان ابسولي غادي نفيرمي غير هاد الاشياء نفيرمي غير هذا ونجي لاندكس بوان html دوبل كليك عليها بحال هكا. هنا بالنسبه لاباج ديال الاندكس مكتوب فيها الي على باج 1 ولكن كي سو تروف فين دون لو دوسي 1 يعني بغينا نمشيو هاد لاباج 1 اللي كاينه في وسط هاد لو دوسي 1 ولكن غادي نخدمو ان شومان ابسولي. فغير هنا في لالين 8 غير في هاد المكان غادي واحد الدقيقه ندير بحال هكا غير في هاد المكان في لالين 8 غادي نكتبو لو شومان ابسولي. الشومان ابسولي شنو هو غادي نشرح غادي نجي غير الدوسي هنا لاحظوا غادي ناخد لاباج 1 وغادي نجليسيها غير في هاد المكان. ف واحد الدقيقه باش يبان لكم في ليكرون بشكل واضح هذا سي ان شومان ابسولو. لا بديتو البال تيكتب لو شومان كامل من الاول حتى الاخر لو فايل بمعنى لو بروتوكول دو ترانسفير دو فيشي اللي تيكون في وسط الويندوز وهنا تيكتب لومبلاسمون ديال لاباج 1.html. فغادي نسيليكسيوني هذا كامل بحال هكا بوطون دروا كوبيي حقاش حنا بغينا نمشيو هاد لاباج ونكوبي هاد لو لين هنايا كونترول سي كونترول في بشكل عادي enregistrer نفيرمي غير هذا وغادي نرجع لهنا ندير لو تيست index.html دوبل كليك على هاد الجمله aller vers la page 1 qui se trouve dans le dossier 1 وفين تمشي effectivement في la page 1 ديال دوسي 1 ولكن ندو البال لاحظوا دقيقه غادي نكبر هنايا بحال هكا. لاحظوا بالنسبه لللين هذا سي ان لين ابسولو تنكتبوا لومبلاسمون كامل من الاول حتى الاخر. انا خدام اون لوكال فهنايا عندي فايل ومن بعد لي باغ اوبليك سي يوزر ديالك توتو ديسكتوب الى غير ذلك. ولكن الانسان ملي تيكون خدام مثلا في وسط ان سيت ويب مثلا تيكون امبيرجي ان سيت ويب فتيكتب http www ومن بعد مثلا ايماج او تيكتب لومبلاسمون اللي بغا يمشي يوصل ليه كامل من الاول حتى الاخر.
فهذا هو الفرق ما بين un lien relatif et un lien absolu.